راه شوفي يا يسرى، تبعي اللي كيبكيك وتبعي اللي بكى عليك، وما تبعيش اللي باغي تاجر فيك وباغي يدير لاباس على ظهرك. هذيك العائلة الله ياخذ فيهم الحق، الله ياخذ فيهم الحق. هزوا يديكم اخوتي وقولوا الله ياخذ فيكم الحق. كيف ما كان الحال، كيف ما كان الحال، هاد الام كتبقى ام، هاد الام المنبوذه، هاد الام المكلومه كتبقى ام. راه شوف اخوتي، قولوا لي واش شي وحده تغلط فيها امها وتقدر دير ليها ما دارت يسرى؟ قولوا لي واش شي وحده تقدر دير فمها كما دارت يسرى في الام ديالها؟ هادشي بزاف. واش الام واقفة قدام الباب كتستعطف وما باغاش تحل عليها الباب؟ وماشي غير هي، حنا نديرو ديك الام مثلا ما مزياناش، كاين جدك وجداك وكاينه العائلة بولادهم وبناتهم اللي الطوموبيلات مساتفه، طلعيهم. ولا بغيتي تكوني نيت وتكبري في عيون المغاربة والعيون الناس اللي متبعينك، غادي تقولي ليها انا دابا دخلتك على وجه هاد الناس، ولكن كاين حد فاصل بيني وبينك. ماشي تخليها في الزنقة والشموشات كضرب فيها. رحمي هذيك الام، هذيك.